السلام عليكم ورحمة الله. الآن قبل كل شيء قد قمنا باستبدال الصور في ملف دروبل. أيضا يمكنك استعمال الطريقة التي قمت بإيرائك إياها، أن تقوم باستبدال الإيقون أيضا. الآن فما علينا سوى أن نتوجه إلى ملف الأصوات في التطبيق. سنتجه إلى ملف RAW. سأضغط أيضا وأقوم أو أسمع هذا الصوت أيضا. أقوم بالضغط على زر الماوس بالأيمن، ثم أضغط على Open Weight، ثم أختار هذا المشغل أو المحاكي، ثم أقوم بالاستماع إلى أحد الأصوات التي في هذا التطبيق كي أقوم بتغييرها. فما علينا سوى أن نتوجه إلى جوجل وكتابة Sound Effect Free، ثم اختار أحدى المواقع التي نجد فيها الأصوات التي تناسبني أو تعجبني أنا. ما علي سوى أن أتجه إلى هذه الأصوات التي سأقوم بتغييرها، فما علي سوى أن أضغط هنا أيضا، ثم أتجه إلى الملف الذي قمت بإنشائه في الأول وسميته BTS. أيضا ملف بوبل، ثم أضغط هكذا. سنذهب إلى ملف داتا، ثم ملف Phrase، ثم ملف RAW. كما ترون هذه الأصوات التي قمنا بالاستماع إليها في برنامج Virtual Stand Studio. فما علينا سوى أن نضغط كوبي كولي ونضعه هنا. الآن سأتجه إلى خاصية أخرى. أراكم في درس آخر وسنرى أشياء أخرى التي سنقوم باستبدالها. أشكركم على حسن تتبعكم ودمتم في رعاية الله. أراكم في درس آخر.